السلام عليكم متابعينا وفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. كما راكم تشوفوا اليوم حبيت نشارك معكم tringle. على كل حال كاين تاع كوزينه وكاين يديروه الشنابر ولا صالوات. امي الحبيبة، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه، كما راكي تشوفي عندنا موديل كيما في الحجم الكبير يجي فيه يزيد حتى 3 مترات. هذا على كل حال عندنا motif هذه هكذا تجي شغل في الابيض، وعندك موديل كيما هذه، ها كل وحده والشكل تاعها. امي الحبيبة هذا يزيد 3 مترات، هذا السعر تاعو يدير 255. هذا حابة ديري فيه chambre كبيرة ولا صالو، حساب حبيتي انتيا. هذا ما او يزيد وينقص، ينقص تقريبا المتر و15 ويزيد تقريبا متر 3 مترات، يعني بسعر 255. نزيدو نروحو نشوفو موديل كيما هذا، هذا تاع شنابر. على كل حال عريس جديد خويا ربي يهنيك، كما راكم تشوفوا فيه انيق جميل. هذا بسعر 210، هذا يزيد المتر 210، هذا يزيد المتر 210. بالله وراه هنا الزجاجيه تاع الزجاج هذه، ها انيق جميل ورائع. هذا كما قلت لك يا امي الحبيبة يديروه في الشنابر، هذا كي ينقص متر وكيزيد مترتين و10 بسعر 210,000. وعندنا تاع الكوزينة هذيك عندنا غير القارص، ها الله يبارك ما شاء الله، كيلو تاع قارص يدير 145. هذا يزيد المترتين و10، يزيد المترتين و10. كي تكون مطبخ كبير يقدر يجيها عادي جدا. دوك القياسات عليكم نتوما، انا عطيتكم واش عندنا، نتوما عليكم القياسات وتديو. وعندنا موديل barre fixe يسمى ما يزيد ما ينقص، تدي كاين مترتين، مترتين ونص، 3 مترات، يعني وكاين متواجد. متابعينا اوفياء كما راكم تشوفوا هذا ال triangle يزيد وينقص، السعر تاعو قلنا تاع الكوزينة 145، وهذا يدير 210,000، وهذا يزيد حتى 3 مترات بسعر 255,000 يا امي الحبيبة. هاوليك اناقة وجمال. امي الحبيبة خالتي العزيزة، نقول لك شكرا لحسن المتابعة، بارك الله فيكم. مرة اخرى قبل المغادرة فقط نقدم تحياتي لجميع les clients، نقول لكم شكرا لحسن المتابعة وشكرا على الدعم اللي راكم تدعموني فيه. بارك الله فيكم يا امي الحبيبة، دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة امي الغالية.